معنا بحلقة جديدة. انتم اليوم بتتواصلوا معنا عبر الفيسبوك وعلى 1923. وضيفي اليوم باستديو الشام الدكتور نبيل فياض، الباحث والمفكر ومؤسس حزب عدل. وصباح الخير دكتور، اهلا وسهلا فيك دائما في شام. اهلا صباح الخير، كيفك؟ الله يخليك. بدي بلش معك لو سمحت من آخر تصريحات لك كانت مفاجئة عبر قناة سما. نعم. اللي قلت فيها أو يعني جردت فيها كل المعارضة السورية، وقلت إنه ما في شيء اسمه معارضة سورية، بموقف مختلف عن المواقف اللي بنعرفها عن نبيل فياض. لا، أنا حكيت عن المعارضة الخارجية والمعارضة المسلحة تحديدا. يعني في معارضة أكيد. هلا في شيء هون بيقولوا إنه هو معارضة، يعني هذه معارضة، إنه معارضة نظام فتحة، بس هذه ما أنا معارضة. لكن في معارضة حقيقية، يعني في معارضة. أنا بعتبر حالي أنا من 30 سنة بكتب بموضوع الخلل المجتمعي، بموضوع الفساد، يعني بموضوع انت بتعرف اساس المشاكل الموجوده حاليا بسوريا هو شيء معرفي. يعني في شيء معرفي غلط، في شيء يعني انا حقيقة انا جاي من دريكيش وحمص، وكنت بالخالديه، وكنت بالمناطق اللي كثير ساخنه حقيقة بحمص. في شيء غلط ما هو معقول. في مجتمع مربى غلط، في مجتمع تربى على الشعارات، فقط على الشعارات، لكن هو من جوا ما مؤمن بالشيء. وهو بقوة السلطة وليس بسلطة القوة. قوة السلطة. هو كان يتظاهر انه هو مؤمن بهذه الشعارات، لكن هو حقيقة من جوا ما مؤمن ابدا. مشان هيك كان رفضه كتير عنيف. ولا شعارات بديلة اليوم؟ ما عنده شعارات بديلة اصلا، ما عنده شيء. يعني انا امبارح طلبت رقم شخص بالطرف الآخر، يعني بالطرف الآخر بمعنى ما يسمى بالجيش الحر. وحاولت أنه أحكي مع أشخاص من شو بدكم، ما بيعرفوا شو بدهم. هن ما بيعرفوا شو بدهم، يعني هن ناس ما بيعرفوا شو بدهم. يعني هن جماعات. يعني أنا اليوم حقيقة واصل على الإذاعة بتاكسي، وكان شوفير التاكسي، أنا بيهمني هدول بيهموني جدا، هدول نفس الشارع. كان شوفير التاكسي من سقبة، فعم يحكيني عن سقبة. قال لي أنا عمري 63 سنة، راح بيتي، أولادي 2 اتشردوا، ووضعي المادي جدا سيء، فاشتريت سيارة وبشتغل على السيارة. فقلت له مين هن؟ يعني السقبة مين فيها؟ قال لي فيها جيش حر، ما يسمى بالجيش. مين هن؟ قال لي خلطة غريبة عجيبة، أصحاب سوابق، على مجرمين، على سلفيين، على هذا المجتمع كان مريض. يعني كان المجتمع السوري مرض غير عادي. المجتمع السوري يعني وين بتلاحظ المرض؟ أنا مرة كتبت عن ظاهرة كتير مهمة بسوريا. بالغرب لما بتكون سايق سيارتك أنت وماشي بالشارع، بصير نوع من يعني بتلتقي بسيارة أخرى، بصير في احتكاك، إذا بدك احتكاك سيارات، كل واحد بيحاول يعتذر للآخر، وكل واحد بيحاول يقدم الطريق للآخر. شوف أنت لما بصير احتكاك سيارات بسوريا من قبل 10 سنين، كم الحقد وكم العنف وكم اليأس وكم الكلام اللي كتير مسيء واللي كتير مسف. بس ما بيشبعك هذا التشخيص دكتور؟ يعني انت لما عم تشخص هدول الناس اللي اليوم هن بكل صنوف المعارضة وشرائح حاملي السلاح بالبلد، نعم، عم توصمهم كلهم بالجهل وعدم المعرفة، هذا الشيء ما بيشبه نبيل فياض. يعني أنا أول شيء اسمح لي، النظام أقصانا نحن لحد الآن مقصيين. أنا جاي من دريكيش، أنا ما كنت رايح على دريكيش تعمل أنا محاضرة أبدا. كان رايح على دريكيش معي الدكتورة الياس حلياني والدكتورة ابتسام الياس، بده يعملوا محاضرة حول مقاومة الحس الطائفي ضد الطائفية بالمركز الثقافي بدريكيش. نتفاجأ انه المركز الثقافي بدريكيش ممنوعين نحن من دخول المركز الثقافي. ليش؟ لانه هن استمزجوا راي الحزب وقالوا انه في ماده، انه لغوا الماده 8، فبالتالي الحزب رفع ايده عن الشعب، عن عقول الشعب. فلا، البحثيين بطرطوس قال لا، ان احنا في محاضره حول الافات الزراعيه بالمنطقه. تخيل يعني. والتقينا مع الناس بمطعم، باحد المطاعم بعين الدلبه، منطقه اسمها عين الدلبه. طيب
ما بدهم ثقافة، ما بدهم فكر. يعني رغم كل المصايب، رغم كل ما يحصل في سوريا، لحد الآن بيخافوا يواجهوا الحقيقة، بيخافوا يواجهوا إنه البلد طائفي، البلد مريض بالطائفية. يعني معلش اسمح لي، إنه الحواجز بحمص ما أنا بس حواجز جيش حر وجيش نظام، لا، هي حواجز طوائف. من هذيك الطائفة من هيدا الحاجز وفي طائفة كذا، ومن هذا الحاجز وفي طائفة كذا. ما نضحك على حالنا. ما الكلام اللي كنا نكتبه ونحكيه كان يقولوا لا هذا كلام، لا هذا كلام فتنة، هذا كلام غلط. لا بدي ارجع بس لسؤالي الاول. انت حكيت انه في بعض معارضة الداخل هي معارضة صنع النظام. يعني انا هيك بشوفهم. يعني مين عم نقصد؟ يعني انا بعرف منه شخصيات. ما بدي فوت بالتسميات، ما بدي فوت بالتسميات لسبب بسيط. لا بدي لك فكرة انه في بعضهم كان على الأقل من 2008 عم نسمع وعم يعلي الصوت بالشأن الاقتصادي والشأن الخدمي والشأن المعيشي ودخل الفرد. يعني كان في ناس عم تحكي بكلام ما كان يقولوه غيرهم من 2008 لما طب واجوا واخذوا مواقع قيادية بالبلد. شو غيروا؟ ما لحقوا يغيروا. ما بعرف بس نحن كل مالنا لورا. نحن الوضع كل ماله لورا. يعني أكيد الوضع الأمني، يعني أنا حقيقة اليوم كنت سعيد بشغلة واحدة، إنه طلعنا من دريكيش الساعة 8 إلا ربع، كنا 10 ربع بدمشق. يعني مثل حقيقة وما شفنا أي شيء مزعج على الطريق، لا بالروحة ولا بالرجعة. وأنا صراحة كنت حابب فوت على قلب الخالدية تشوف الأصدقاء والناس اللي أنا بعرفها بالخالدية، لكن ما خلوني أصدقائي بمنطقة الزهرة أن يفوت. يعني سوري على الكلام الغبي يعني. طيب بس ليش هذا الهجوم اليوم على معارضة الداخل أو بعض وجوه معارضة الداخل؟ ليش عم يهجم نبيل فياض عليه؟ أنا ما عم هاجمون، يعني فهمني. أنا عم أقول شغلة، مش أنا ما إلي علاقة فيهم ولا عم هاجمون، بس أنا عم أقول شغلة كتير بسيطة، إنه أنتوا عطيتوا أمال للناس كتير كبيرة. نحن على الأقل إنه حافظوا على المستوى الاقتصادي اللي كان موجود. الناس تعبت، المجتمع فقر، الناس تهدمت بيوتها. يعني ما عم نحكي عن اقتصاد بس، عم تعزل الأزمة كأنه البلد ما فيها شيء والمستوى الاقتصادي. طب أنا قريت مقالة للدكتور نبيل طعمي من كم يوم بمجلته الأزمنة، عم يقول انه احد الاقتصاديين السوريين حكى عن انهيار الاقتصاد السوري خلال 3 شهور، وتفاجأنا كمان باحد المعارضة المسلحة للأسف الشديد العميلة. يعني أنا هيدي المعارضة المسلحة السورية هدول كل شيء مستعد أني أقبله أتحمله ناقشه، إلا المعارضة المسلحة هيدي ولا يمكن ولا لحظة أبدا، لأنه ثبت عندي بالقطع أنه هدول يعملون بريموت كنترول من الخارج، وشوية عصابات على قتلة على إرهابيين لا أكثر ولا أقل. واحد من هذه العصابات المسلحة بيقول أنه النظام رح يسقط ب3 شهور، وأحد الاقتصاديين بيقول أنه النظام ممكن ينهار ب3 شهور. فنط الدولار، وانت بتعرف حسب ما قرأت الدكتور نبيل طعمي، نط الدولار يعني نط يمكن من 67 ل 76 بالضبط. ما بعرف، أنا مني ضليع اقتصادي، يعني أنه ما كتير بفهم بالاقتصاد مثل ما بفهم بالثقافة الألمانية مثلا، يعني لأنه أنا اختصاصي منه اختصاصي الاقتصاد. ف ما بفهم أنا اللي عم بيصير. ليش هيك صار؟ خطأ؟ لا، منه خطأ، منه مقبول هذا الخطأ. خطأ لما بيسقط الدولار، لا بتسقط الليرة، لا منه مقبول. خطأ لما أنا بروح تأشتري صحن. أنا عم بحكي هموم الناس، أنا إنسان عازب عايش وحدي ما عندي مشكلة، وبالأخير لما بتخرب ضب أغراضي وبمشي. نحن ما عم هددك. هيدا النظام ما عطانا شعور انتماء. أنا ما عطاني شعور انتماء. أنا ما عندي شعور انتماء لسوريا. أنا لا أمتلك. اسمح لي شوي. أنا علماني، فبالتالي لا أنتمي لطائفي. يعني أنا ماني سلفي، ما عندي هوية طائفية، ما عندي هوية دينية، ولا عندي هوية بعثية. فبالتالي هذه الانتماءات المطلوبة، أو الهوية البعثية أو الهويات الطائفية، أنا هدول التنتين ما عندي إياهم. فبالتالي أنا أنتمي لعالم آخر. أنا ما حدا بس أنا بيهمني الشعب، هذه الناس اللي عم يشتري صحن البيض، واللي عم يشتري ربطة الخبز، واللي عم يشتري كيلو البندورة. ما معقول. الناس تعبت. لازم يعرفوا شغلة واحدة. أنا شخصيا عمل بنيته ب12 سنة، نهار ب3 ساعات. شو هو هذا العمل؟ عملي الخاص، عملي الصيدلاني، أنا نهار ب3 ساعات.
انا شو إلي علاقه؟ ما انا طول العمر اقول للدوله يا دوله في حركات سلفيه، انا طول العمر اقول للدوله يا دوله في وهابيين عم يتمرنوا بمكان الفلاني. حكيت انا كثير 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 مكتوب حول الانتشار السلفيه بريف حما الشمالي الشرقي، وبريف حلب كله، وبريف ادلب، وبريف وبحمص. ما حدا كان يرد عليه. طب انا شو ذنبي؟ يا دكتور بس لحتى اوضح نقطه انه الاقتصاد السوري بده يصاب بسكتة قلبية حرفيا خلال 3 أشهر. التصريح هذا الخاص بالنائب الاقتصادي شرحه بشكل موسع هون بهذا الاستديو، قال انه اذا لم تتم اجراءات، وكانت الاجراءات قد بدات. بس لحتى اوضح هي النقطه كحق رد يعني، لانه وقت اجتزئ كلامه وانأخذت هي الفكره، وفعلا صار في مشاكل بالدولار وبالذهب وبالاسعار بشكل عام. بس بدي ارجع اقول لك للمره الثانيه، يعني هلا انت بكل شيء عددته كنت تحذر منه، مثل ما عم تقول الدوله كنت عم تحذرها من وجود سلفيين ووهابيين وجهاديين والى اخره، ما كنت تحذرها من ممارسات ما من قبل الدوله من فساد الناس؟ جدا جدا فوق ما تتصور. ليش ما بنسمعك عم تحكي عن هيك؟ يعني ما كانوا. انا كنت اكتب بالكويت، وكنت اكتب بلبنان، وكنت اكتب باوروبا، وكنت اكتب بامريكا، لكن بسوريا كان ممنوع علي اني انا اكتب. أنا بسوريا أنا كاتب مقالة كانت سم اسمها من يشتري هويتي السورية. أنا قلت يعني أي أفغاني بيجي هلا على البلد بيربي دقنه، بيلبس جلابية قصيرة، وبيفتح خط مع حدا بالدولة، بصير له حق مواطنية أكثر مني. أي إيراني، أي أفغاني، أي شيشاني، ما بعرف. هذا البلد فتحوها لكل من هب ودب، فتحوها لكل من هب ودب، من الصومالي لليمني للعراقي يعني هي أكبر أخطاء الدولة. طبعا أنا طلبت. أنا بفترة من الفترات انتشروا الجزائريين والمغاربة والتوانسي بشكل مخيف بسوريا، السلفيين. رحت لعند أحد القيادات الأمنية قلت له هدول مناظرهم تزعج العين، ليش موجودين؟ قال نحن بهالمعنى منطقة عبور، ما لنا منطقة استقرار. مين قال لك أنت؟ مين قال لك؟ أنت عم تتابع كل واحد عم يفوت على البلد؟ هدول كيف إجوا؟ كيف نبعوا؟ هدول الليبيين والتوانسة والمغاربة شو عرفهم ببيئة سوريا؟ كيف حتى ظهروا؟ في سوريين عم يساعدوهم. في سوري. طب هدول السوريين لما كنا نحن نقول لا كل المسؤولين انه على سبيل المثال للحصر، قلت لك يعني انا ما راح اذكر اسماء اللي انا حكيت معهم بالموضوع، انه ريف حلب يا جماعه، ريف حلب قندهار. وقلت له انا وقتها رئيس الوزراء السابق الحلبي، نسيت اسمه، العطري، ريف حلب قندهار. ما حدا رد. يعني مناطق بسوريا كنت تروح تحس انه ريف ادلب بيخوف. يعني نحن كنت مع اصدقاء بيخوفك إلك، يعني بيخوف نبيل فياض العلماني اللي عنده دائما هي الفوبيا من السلفيين. ما عندي فوبيا من الاسلام، انا ما عندي فوبيا من الاسلام، بس انا لما بشوف بيطلع لي امير المؤمنين تبع القصير، واحد معتوه، ابن معتوه، وبيقول انه من يشتري انه ازازه بيره بدي اذبحه على البلوعه. ومين انت حتى تذبحه على البلوعه؟ مين انت يا تافه حتى تذبحه على البلوعه؟ روح راجع تراثك. ابو حنيفه تبعك يبيح الطلاء والزمخشري، فان قلت حنفيا قالوا بانني ابيح الطلاء وهو الشراب المحرم. طب اوكي، طب مين انت؟ لك انت دينك ما بتفهمه. لك جابوا لي اولاد، لك هدول انا بسميها هيدي قله تعريف، هيدي الباروده قله تعريف. جابوا اولاد عطوها باروده، كانت نكرات، لقيت حالها انه هيدي الباروده بتعطيها قله تعريف. هي الظواهر اليوم فينا نعممها على كل الشارع اللي بين قوسين متمرد. اذا لما بتكون 90% ايه. انا رح اعطيك مثل. هي اليوم 90%. ايه انا رح اعطيك مثل. دخلنا على الخط انا ودكتور طالب ابراهيم، خلينا نكون شفافين وما نكذب على حالنا. انا والدكتور طالب ابراهيم، وطالب صديقي، وطالب انا بعرفه معارض، حقيقه معارض. يعني طالب الناس كلها بتفكره انه هو بوق سلطه، هيك بيسموه. هو طالب معارض، طالب معادي جدا لهذه الحركات الصبيانيه تبع هدول المجانين تبع القتل، لكن كمان طالب معارض جدا لكل انواع الفساد. طالب دخلنا انا وياه على خط يبرود، واجوا 2 اطباء يباردي اصدقائي، واحد مسيحي وواحد مسلم، منشان موضوع يبرود. واتفقنا عندي بالبيت، ويمكن هلا هن عم يسمعوني، اتفقنا عندي بالبيت انه يتم اصدار بيان تهدئه، لانه انا من اكثر المدن اللي بعشقها بسوريا مدينه يبرود.
يتم إصدار بيان تهدئة حتى ما يصير أي شيء غلط ليبرود. قال إيه؟ كانوا عندي الجمعة، طلعوا من عندي السبت الصبح، دكتور منهم بيعلم بجامعة القلمون، المهم طلعوا على درعطية ويبرود وما صدر أي شيء من أكثر من شهر ونص. طيب ليه؟ بقول لك ليه؟ لأنه الولدني شايل سلاح بيبرود. هدول الاثنين اللي فوق وحدهم واحد بالقرب على 60 وواحد قرب على 50، هدول الاثنين هن بالنهاية الولد الشايل بارودي أهم منهم بكتير، أهم منهم بكتير. هذه كلها ولدني، أولاد عاشت قمع مجتمعي، قمع أسروي، إخصاء أبوي، إخصاء بكافة أصنافه، فقر، بطالة. إجا واحد قال له أنتم نكرات، هيدي البارودة بتعملكم التعريف، خذوا هيدي البارودة وخذوا لكم شوية مصاري بتصيروا شو يعني بتتذكر أنت الولد اللي بيكون مراهق عمره 12-13 سنة، أول شغلة بيعملها أنه هو بيحاول يأكد ذكورته عبر التدخين. حسب بمجتمعاتنا تأكيد الذكورة بتكون عبر التدخين، هدول عم يأكدوا الذكورة تبعهم أو الرجولة تبعهم عبر البارودة. يعني شوي ارتفع المستوى، بس مين عم يدفع الثمن؟ نحن عم ندفع الثمن. أنا ليش عم لاحقك على هي النقطة؟ لأنه رح يتهم نبيل فياض بأنه عم يسخف كل الأسباب اللي طلعت للناس في بداية الأزمة يمكن، وعم يعمم على كل الشرائح. يعني حتى الجهات اللي اليوم هي قيادية بالحكومة أو موجودة بالحكومة من المعارضة بتقسم لنا المسلحين، بتقلنا في ناس ثأريين، في ناس قاعدة، في ناس معرفانين عم يعملوا، في ناس ممكن الحوار معهم. انت عم تلونهم كلهم بلون واحد. كتير حلو، كتير حلو. في ناس عندهم أسبابهم كتير حلو برأيهم اللي بتخليهم هيك يعملوا. كتير حلو. أنا أتمنى أنه يلاقوا لي، يعني بيبرود حسب ما فهمت في 340-350 مقاتل. تمنيت أنه نلاقي واحد نقدر نتحاور معه حتى نحن نوصل لصيغة ما. شو بدكم؟ انه شو بدكم انتم؟ انه انت يا برودي، انه هيدي يبرود بلد محاطة بجبال من كل الاماكن، وبعتقد الدولة ما عم تحسمها لانه بعيدة عن الاوتوستراد، فبالتالي ما بتشكل خطر الا اذا عملوا بقى غزوات جهادية، بدهم شوية فلوس، بيسرقوا سيارة، بينزلوا على الطريق على الاوتوستراد، بيسرقوا سيارة وبيروحوا بيرجعوا يعني كعادة الاعراب في الغزوات. اوكي، شو بدكم؟ انه بدكم تستقلوا بيبرود؟ يعني انتم انه الديمقراطية ما بتجي غير عن طريق البارودة، الديمقراطية ما بتجي غير عن طريق نفي الآخر، الديمقراطية ما بتجي غير عن طريق قتل الآخر. أنا عمري ما فهمت إنه بدك تعمل إنه ديمقراطية. يعني في شغلة مهمة كتير بسوريا. أنت لما أنا ما عم دافع هنا عن النظام، وأنا ما كتير بعشق النظام، يعني ماني رح أطلع من جلدي من محبة النظام، بس شغلة كتير بسيطة. نحن عندنا حرية مجتمعية بسوريا ما أنا موجودة بأي دولة عربية تانية. بمعنى في حرية مجتمعية كيف؟ يعني مثلا يعني ما حدا بيتدخل بشؤونك الخاصة، ما حدا بدق عليك باب بيتك إذا عندك أصدقائك، ما حدا إذا طالع أنت وصديقتك باتجاه رايحين على البحر ما حدا بيقول لك هويتك، إذا بنتك عم تسوق سيارتها ما حدا بيمنعها تسوق سيارتها، بنتك رايحة ويا صديقتها بالساعة 4 الصبح ما حدا بيتدخل بشؤونها. عم تفهمني كيف؟ يعني كان عندنا الحد المخبون من الحرية المجتمعية، وكان عندنا حرية دينية. ما نضحك على حالنا، يعني كان عندنا حرية دينية. يعني أنا شخصيا كتب اللي كتبتها لو إني أنا كاتبها بالأردن فرموني. بالأردن اللي هلا هو بيعمل حاله ديمقراطي، وطن حضاري، وطن ما بعرف شو، كانت انفرمت. بالدليل إني أنا بالسودان وبالأردن وبالكويت وبمصر بكل الأماكن وحتى بلبنان. بس هذا له مبرر يعني في إيه، لكن أنا شايف إنه هيدي المعارضة المسلحة القاتلة بدها تنهي الديمقراطية السياسية، وبدها تنهي الديمقراطية المجتمعية، وبدها تنهي الديمقراطية الدينية. بدنا نطلع زبيط من كل شيء. بتخاف من المخابرات دكتور نبيل؟ لا، ما بيخوفوني ولا عمرهم خوفوني. ولا بعمرهم خوف؟ لا ما بيخوفوني المخابرات. ليش بدي يخوفوني؟ معنا كتير واضح. انت صديقهم مش عارف. انا ماني صديقهم. اتحدى واحد شفت ضابط. كنت عند صديق لي محامي كتير صديقي، فات ضابط مخابرات وما يعني هو صديق وكان مصاب وطمنت عليه، بس ما بشوف حدا منهم ابدا. يعني من اكبر المآخذ اللي يعني بالعاده تقال عن الدكتور نبيل فياض انه هو يعني صديق لاجهزه امنيه ما. بتحب اشرح؟ بس خليني اكمل الفكره. ودليل عدم
يعني انه استمرت كتبك واستمر بحثك، لا يمكن كتبي حتى ممنوعة. حمايتك بهي الازمه هو صداقتك مع ضباط امن. اوكي اشرح يا ريت. فوت بالتفاصيل كثير منيح. سنة 99 تعرضت انا لهجوم من قبل السلفيين، مع اني انا لا بشيل سلاح، انت بتعرفني اكثر واحد، يعني انا يمكن سكين ما معي شكلة مفاتيح، ما في اقتل فيها، اكيد ما بتزبط، وما بعرف اقتل اصلا لاني ما خدم الجيش، فبالتالي ما بفهم بكل قوانين السلاح ما بفهم فيها، وانا سعيد اني ما بفهم فيها. فبيجي لعندي الدكتور محمد شحرور، او بحكي مع الدكتور محمد شحرور صديق عمري، فبقول له انا بدي انا حابب اني اهرب غادر سوريا. قال ليش؟ قلت له تعرضت للسلفيين، تعرضوا لي والوضع كثير صعب. قال لي انا رح اعرفك على احد ضباط المخابرات، وهو بيفهم كثير وانسان كثير عظيم وبعتقد بيحميك. مين هو؟ قال لي اسمه اللواء فؤاد نصيف، وقال لي هو دكتور فلسفي ورح تحبه كثير. تعرفت على فؤاد نصيف وهو صديق عمر حقيقة، وفؤاد نصيف ساعدني كثير. عملنا أنا وياه مثل مشروع لمركز بحوث يهتم بالشأن المعرفي الإسرائيلي، وكان معنا الدكتور الياس شوفاني، وكان معنا المعارض العظيم حاليا صادق العظم اللي كان دايما نلتقي أنا وياه والياس شوفاني، ومحمد شحرور بمكتب فؤاد نصيف بالفرع 225 أمن عسكري. لا يعني أنا ما عندي مشكلة، فؤاد صديق عمري. نعم لطلبة التفاصيل عم بتقلنا. لا أنا فؤاد صديق عمري، ما حدا فؤاد عمره، فؤاد شهم ورجل ونظيف لدرجة لا يمكن إنه هو يسألك إنه فلان شو ميوله، لأنه بيحترم تفكيرك، بيحترم عقلك، بيحترم ذكائك. وفؤاد نصيف توثقت علاقتي باللواء حسن خليل اللي حماني حماية منه طبيعية، وقبله سنة 93 بدون ما أعرفه حقيقة، وأنا بعتبرهم أصدقاء عمر، اللواء علي دوبة، أو هلا هو العماد علي دوبة، حماني حماية منه طبيعية، بس عمره لا حسن خليل ولا علي دوبة ولا فؤاد نصيف طلبوا إني أحكي كلمة بحق أحد، أو سألوني عن أحد، أو رأيي بأحد، أبدا. يعني فؤاد نصيف الباقيين، يعني العماد علي دوبة علاقتي بأسرته حقيقة لأنه أصدقائي، الأولاد أصدقائي، لكن فؤاد نصيف هو صديق عمري. أنا بقول إنه يعني فؤاد نصيف رجل يختلف تماما. مشان هيك ما بتخاف من المخابرات. فؤاد نصيف خارج المخابرات حاليا، بس أكيد يعني بالمخابرات أنا اللي بعرفهم على الأقل عقلاء، أنا اللي بعرفهم عقلاء ونضاف لدرجة ما بيسألوني. يعني وانا ما رح كمان خبي حالي وراء اصبعتي. انا اللي سبب وجودي لليوم بالبلد رح اقول مين هو، ولاول مره بقول هو العماد حسن تركماني. حسن تركماني من انظف واشرف واعظم الناس اللي شفتهم بحياتي. حسن تركماني لما كانت كتبي ممنوعه بعز دين المنع تحدى المنع وطبع لي كتبي بدار نشر له. حسن تركماني اكيد استشهاده قسم ظهري لدرجة أني أنا ما كنت قادر أشوف أولاده. لا، حسيت أنه أنا أبي مات، ما أبو لعلي وبلال، أنا أبي اللي مات. كثير أثر في استشهاد حسن تركماني لأنه مثقف وبيفهم. دايما نحن عندنا صورة نمطية عن رجل الأمن. مين رجل الأمن؟ هيدا اللي بيحط مسدس وبيلحقك وبياخدك وبيضربك وبيقول لك كذب. هيدا الحكي كذب. فؤاد نصيف وحسن خليل على الأقل أنا بعرفهم، على الأقل أنا بعرفهم.